صوتك هسه على ابا عبد الله، وماكو احسن من اليوم. ها؟ لا تعجها علينا. شلون؟ هذه تقرا لنا كم بيت، المجتمع طالبها من عندك واللي يسجلها ذكرها قاعد يسجلون فيها جوا. اي هسه. ما يحب. لا ما يهم، شلون ما كان؟ لا لا نعي شلون ما كان؟ بس من لسانك نسمع. ألفت قصيدة. اي نعم. القصيدة براحتك شلون ما كان. راد الحسين الخروج من المدينة. السلام الله عليك يا بابا. افتر بالليل على هالقبور يودعها قبر أمه فاطمة. أخير نص الليل راح يودع قبر أخوه الحسن عليه السلام. امتد على القبر. نعم. ألفت هاي القصيدة يعني بهاي النوع. نعم. كأني بالحسين يقول له الله وياك خويا صعب فرقانا، بعد هيهات لن يصير ملقانا، تمنيتك عدل وتروح ويانا، نوصل كربلاء وينادي المنادي، لو نادى المنادي وطف حول الخيل، ردت أكون أول بالسرية السيل، يا طير المنايا لا يا نجم السيل، يا مسدر السربة بأول العانة، يا مسدر السربة بأول الموراد، حرام كان لذل عقب عينك زاد، شق اللحد والأبعاد بسك عاد، من نام التراب وقوم ويانا، ويانا تقوم وليش لسه تنام، ترى شده يا خويا تريد شد حزام، إلا خيا وحيا وحدة شلون عينك تنام، هاي نازل وسوالي بين ينادي الغات ويونا بقال بعين تمدد فوق قبره وغدا، ولو صوت المنادي اللي يرضعني انشد اهل الموت عنكم صعد. الله الله يسعد عمرك يا عم الله يشافيك، الله يشافيك بجاه الحسين وعائشة رحمة الله. الله يشافيك ان شاء الله. السلام عليكم. الله يسهلك عمي. هلا بيك. شلون كيفك؟ شلونك؟ شلون كيفك؟ شلون راحتك؟ الله يجيبك عمي. شلون كيفك؟ صح. الله يسعدك عم الله يجزيك. شلون كيفك؟ رحمة الله عليك عم الله يجزيك. الله يكون يحفظكم. شايف وين؟ الله يسعدك عمي. عمي انت شنو من يعني؟ هذا احمد بن قاسم. اي وهذا قبل رشاش بن الله يسلمك. الله محمد الله انت شلونك؟ الله يسلمك. الله يسعدك. شلونك؟ زين ان شاء الله. ان شاء الله زين. والله يجزيك.